السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فهنا شنو وقع لك هنا في الطبلة ديالك؟ تحياتي لك السي طارق وتحياتي للمنبر ديالكم جهوية بريس. كنشكركم على التغطية ديالكم وكنشكروا الإخوان المؤازرين، ودائما الله ينصر جيدنا، الله ينصر سيدنا، ودائما الجنود مجندون وراءه من أجل الحق ومن أجل نصرة المظلومين. المهم البارح وقع لي واحد الاعتداء كما ديجا كيوقع الناس في مستشفى مولاي عبد الله، نفس المشاكل اللي من قديم. حاليا البارح انا بنفسي شخصيا تعرضت للضرب والجرح على مستوى الوجه وعلى مستوى الثنيتين الاماميتين من طرف واحد السيكيوريتي. هادشي بسبب على جيت باش ناخذ موعد، عطاتني الطبيبه تابعه لمستشفى مولاي عبد الله باش نجي ناخذ واحد الموعد من مستشفى مولاي عبد الله. من جيت انايا تلقى السيكيوريتي ما كاينش، كنحط الورقه ديالي باش ناخذ بحال الناس النوبه ديالي من الاخرى. حطيت الورقه كنتفاجئ بالسيكيوريتي كيغوت عليا بواحد الطريقه بصوت مرتفع، واش كدير تما واش كدير تما. الشريف راني حطيت غير الورقه ديالي، راني ما داير لا شي فوضى لا شي حاجه. هو يجي هو يدفعني، ما عندكش الحق تحط الورقه. علاش ما عنديش الحق؟ علاش واش انا جاي عندك الدار ولا شنو؟ شي سبيطار هذا؟ قلت واش كتدفع فيا باش من حق؟ هو يهز ديال الورقه ديالي ديال الموعد ديالي ديال الطبيبه، وراه كاينين الكاميرات داخل المستشفى مولاي عبد الله. هادشي راه كامل راني درت الشكايه ديالي عند السلطات مشكورين اللي تما تصنتوا ليا الحمد لله. والله ينصر سيدنا والله ينصرهم حتى هما من اجل الدفاع على الحق ونصره المظلومين. وكنشكروا الصحافه على الواجب ديالها المهني والاخلاقي، وكنشكروا القلائل من الناس المناضلين ديال الناس ديال المحمديه لانهم واحد الفئه قليله كنشكروهم بزاف. المهم ما سمعوا الاخوان بهذا الشيء اللي وقع لي في السبيطار، المهم الحمد لله اتصلوا بيا وسولوا فيا يسول فيهم الخير والرباح. المهم نكمل لكم على المشكل ديال السيكوريتي. ملي لاح لي الورقه قلت اش من حق عندك كتلوح لي الورقه ديالي وكتدفع فيا؟ هو يقول لي ماشي والو، هو يتلاح لي على وجهي، ضربني على مستوى العين هنا بالخدوش وعلى مستوى الثنيتين هاد السنات القداميين. المهم قلت له صاحبي انت اش كضرب فيا اخويا؟ اش بغيتي عندي؟ جا واحد السيكوريتي عنقني قال لي اخويا انت دريويش صافي راه معصب وهادي معاه بحكم من الصباح هو خدام. قلت له اخويا الدنيا هانيه ما كاينش المشكل، ولكن معصب يضربني انا كمواطن. واش ماشي من حقي نجي للسبيطار؟ واش ماشي من حقي التمريض ولا التطبيب؟ انا ما عنديش الحق يقول لي خرج ما عندكش الحق تجي للسبيطار. اما باش يتعنفني ويعايرني وغوت عليا ويعاير ويسب ويضربني نوصل مع المستوى ديال الضرب والجرح، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وحسبي الله ونعم الوكيل، لانني دعيت الله امام الشرطه وقلت لي غندعيك في الدنيا وغندعيك في الاخره على التعدي وعلى الظلم ديالك وعلى الجبروت، وراكم من قديم كديروا في هذا الشيء. وانا الحمد لله جاي ملتزم غير حاط الورقه ديالي كايها المواطنين باش ناخذ الموعد ديالي من عند السيده المكلفه. هذا الشيء اللي وقع قدام الاعين ديالها وامام الاعين ديال الكاميرات المراقبه. تعدى عليا، جاو السيكيوريتي طلبوا مني قالوا لي صافي ها هو غيعتذر منك. فعلا جا عنقني وقال لي اسمح لي، ولكن من لقيت راسي اخويا انا مضروب ومعاير ومسبوب، باش من اي حق غنسمح لهذا السيد اللي كيتعدى عليك ويكون يتعدى عليك باللسان ديالو ولا صفلطك بشي كلمه غتقول مسامح كريم. ولكن هذا السيد راه ما كفاهش بفمه زاد الدفع زاد الضرب والجرح. هذا الشيء اخويا من قديم وحنا كنعانيو في مستشفى مولاي عبد الله اللي ولا كيتنعت بمستشفى العار. ودائما كنطالبوا من وزاره الصحه باش تدخل على هذا المستشفى لانه مستشفى كارثي. كتدخل قسم المستعجلات لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. كيبان لك بنادم اخويا الضرب فيه اكثر مني انا ومعرض للضرب، الله يسر بنادم خطر وما كاينش اللي كيتسوقوا. كتلقى الفرمليات والاطباء شادين التليفونات وباركين في البيروات والناس كتموت. هذه الملاحظه ديال الناس وهذا الازدحام راه من الصباح من جينا حنايا هنا خليت الناس واقفه. بغيت ندير واحد الراديو قال لي ما عندناش هنا، هما اللي خرجوا ليا. مشيت درتو قدام لاكار عند اختصاصي تمايا ودايرين معايا باش النتيجه ديالو غتخرج ليا مع الجوج ديال العشيه ان شاء الله، وغنرجع عندهم من تبايا ان شاء الله باذن الله. وكان تنتمناو من الله عز وجل وكنتمناو من صاحب الجلاله الله ينصرو والله يطول لنا في عمره
باش يدخل لينا في هذا الموضوع، في هذه الكارثه اللي ولينا كنعيشوا فيها في هذا المستشفى العار اللي كيتسمى بمستشفى العار ومستشفى الدل. لان المواطن ما كيتعالجش فيه، كيتهان فيه وكيتضرب فيه وكيتسب فيه. خاصك تكون انت من طرف من ولا باك صاحبي، ولا خاصك مع تجبد مع تبقى قبل ما توصل للسيكوريتي تجبد ليه واحد 1000 ولا واحد 20 درهم عادي يتعامل معك واحد المعامله مزيانه. واش هادشي اش من حق واش من قانون واش من؟ وحنا كنتمناو يكون المغرب ديالنا افضل وراء صاحب الجلاله نصره الله وايده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا السي طارق الجهوي بريس على هذه التغطية القيمة. بصفتي أنا فاعلة سعاد المرسلي، فاعلة جمعوية حقوقية، جيت نساند الأخ ديالنا والسابق ديالنا محمد ناظر على هذا الاعتداء والتعسف والاعتداء اللفظي والجسدي اللي تلقاه من الحراس الأمن ديال المستشفى الإقليمي هذا المولي عبد الله بالمحمدية. احنا تنستنكروا استنكار الكلي بهذه الطريقه، هذا التعامل ماشي تعلم اخلاقي، هذا التعامل يعني وحشي، يعني تنيبان لان الحارس الامن كانه يعني ولا تيستولى على المستشفى، بحيث بانه هو يعني الاوامر ديالو هو ما تندريوش واش هو عنده واحد الشحنه بحال البطاريه اللي تكون تتعمر بعده مشاكل وتيجي خرجها في المواطن مغلوب على امره. جا بان المستشفى لان الانسان باغي يتعالج، انسان ضعيف، جا المستشفى الاقليمي يعني هو يعني باش الناس تساعدهم، باش يلقى بان ديك العنايه او يلقى داك الشيء اللي باغي يلقى في هذا المستشفى. ولكن في نفس الوقت حنا تلقى هذه المسائل ما كايناش، السيبه بكل تجلياتها. يعني في هذه النقطه تتبان لك بان الانسانيه تضيع كل مفردات الانسانيه في المستشفى، بحيث ان ملي وليتي الحرس الامن وليتي يدخل في المسائل كامله، الناس تجي من البعد واقفه، تبان لك من الصباح هي واقفه باش على قبل المواعيد، بان باش تاخذ المواعيد، وفي الاخر ما كاين حتى شي حاجه. تيكون تعسف، تيكون تعدي، تيكون تعدي اللفظي والجسدي. يعني انا ما تلعبش واش قضيه هاد الحراس الامن واش هما هاد التصرف ديالهم تيكون تلقائي واش مدفوعين من جهات اخرى. لهذا خص ان يتحد هاد المسائل كامله، خصها تحد، لان مستشفى اقليم في مدينه المحمديه راه عنده يعني راه 6 الجماعات، لهذا يكونوا عند حتى للعمل ادبيات وللحوار ادبيات. مثلا اي واحد تيجي حتى باش تيجي غير وتيجي للمستشفى، لانه كاين معاناه حقيقيه، لأن كاين معاناة، ماشي أي واحد راه تيجي واقف في المستشفى، إلا الإنسان اللي مسكين لو كان عنده الجيب ديال عمره ما غادي يجيش لهذا المستشفى، لأن ما تنسمي أنا مستشفى، تنسمي بأن مقبرة في المحمدية. هذا المستشفى ولا مقبرة في المحمدية. وتحياتي سي طارق. بسم الله، السلام عليكم. تحية الأخ طارق جهوية بريس، تحية لجميع الإخوان والأخوات غيورين على مصلحة هذه المدينة. أميرة الحسن الفاعل الجمعوي. جينا هذا الصباح هذا باش نأزروا الأخ ديالنا الناظر محمد اللي تعرض لواحد تعسف شنيع يعني من جميع الجوانب، السب والشتم والركل والقمش وجميع المواصفات ديال الهجوم الشنيع تعرض ليه الأخ ديالنا. والأخ ديالنا كان يعني الاعصاب ديالو بارده، مشى عند السلطات دار الاجراءات اللي عليه. حنا اللي بغينا نشوفوا واش هذا سيكوريتي تيوجه الناس، ولا سيكوريتي ديال التعسف، ولا سيكوريتي ديال الخلعه، ولا ديال ما عرف ديال العضلات، ولا ما عرف. جميع القطاعات في المحمديه فيهم واحد المجموعه ديال الناس، ماشي كل شيء، انما هو فيهم واحد المجموعه ديال الناس شويه تيتعسفوا على المواطنين وتيسبوا وتيعايروا، رغم انهم هما راه خدامين. راه المواطن هو اللي عنده المصلحه في هذا المستشفى، ماشي السيكوريتي. راه مواطن مخلص واجباته، راه مخلص الضريبه، راه مخلص جميع الحقوق ديالو على هذا المستشفى باش يجي يتعالج فيه. السيكوريتي الدور ديالو حل الباب، سد الباب، حل الباب، سد الباب، فين غادي وعلاش ومالك، ماشي شغلو في هذا الشيء هذا. لأنه ولينا حنا كمواطنين في المدينة تنتعرضوا بزاف تعسفات من طرف بعض السيكوريتي، ماشي كل شيء. كاينين الناس الله يعمر لهم الدار، انما هو كاينين شي ناس
راه خاص الاداره ديالهم تاخذهم وتخشيهم بشي كراج ديال الفوريان ولا بشي حاجه اعاده النظر، لا تكوين لا تربيه لا اخلاق لا معامله، وتجي تحطوا لي في مستشفى ديال الضرب والجرح. ما يمكنش مواطن جاي يداوي الجرح تيولي مضروب، تيولي هو تيدير شهاده طبيه ضد هذاك اللي غيستقبلو. هذا لا يعقل، هذا راه السعر شان، راجع الاوراق ديالك. وانا واحد النداء من هذا المنبر المسؤول على السيكوريتي في هذا المستشفى مولاي عبد الله يحاول يراجع الاوراق ديالو. راه مستشفى غادي للهاويه، راه مستشفى غادي يعني لواحد المرحله اللي لا يرثى لها، ماشي مرحله ديال الصحه. حنا ما تنلوموش عرشان، ما تنلوموش الاعوان ديالو، ما تنلوموش الطبه، تنلوموا المعامله في البدايه ديال السيكوريتي، لانهم تنعانيو معهم عده مشاكل. لو جينا نوقفوا المشاكل كون رحنا ديما في الدعوات، ولكن تنطلبوا من الله باش يعطي لهذا الاخ المناضل ديالنا السي الناظر الحق ديالو، لان راه ما ظالمش، راه مظلوم، راه جاي ياخذ الموعد ديالو تيتعرض للتعسف. هز الورقه سير بحالك، ماشي والله لا خديتيها. واش هذا ما عرفنا واش حارس امن ديال السيكوريتي ولا وزير ديال الصحه؟ ما عرفناش شكون هو وزير الصحه. ما يمنعكش وزير الصحه، ما يمنعكش من المستشفى. راه مستشفى عمومي، مستشفى راه دايره الدوله، راه مخلصه عليه اطباء، والمواطن راه مساهم بجميع ما يمكن المساهمه ديالو في المستشفى باش ما نكونوش غالطين. راه ما حليش لينا المستشفى هكاك تنجيو ليه الحفلات ولا تنجيو ليه عرس عندنا هنا. راه مستشفى اقليمي، مستشفى ديال مدينه المحمديه وجميع الجهات اللي تنتميو للمحمديه. ولهذا تنطالبوا من المسؤول بهذه الكلمه وتنسطر عليها، المسؤول ديال السيكوريتي اللي في مولاي عبد الله يعاود يراجع الاوراق ديالو ديال الناس اللي حط هنا. راه كاين عده اشياء ما بغيناش نصرحوا بها الان باش ما نتحملوش المسؤوليه ديالها، ولكن فيما بعد ان شاء الله غادي نخدموا عليها وغادي نجيبوها بالدليل وبالحجه وبالاثبات. وعندنا صحافه نزيهه، عندنا عداله وقضاء نزيه في مدينه المحمديه. والشكر للجميع وتحياتي للجميع.